وذاكم السلطان عبد الحميد آخر سلاطين الدولة العثمانية يوفد اليهود له ثريا من أثريائهم ليعرض عليه هدية خاصة وقرضا لخزينة الدولة الفارغة على أن يسمح لليهود بامتيازات في أرض فلسطين المباركة. وما أتم كلامه حتى نظر إلى من أدخله عليه قائلا له: هل تعلم ما يريد هذا الخنزير قبل أن تدخله؟ فأقسم له بعدم علمه، فالتفت إلى اليهودي وقال له: اغرب عن وجهي يا سافل. فخرج أذل من عنز جربة وأمة مغتربة، وبعث ببرقية يهدده فلم يأبه له. وحاولوا رشوته ثانية فأبى قائلا: ما مضمونه؟ لن أتخلى عن شبر من أرض فلسطين الأبية، لأنها ليست ملكا لي بل هي ملك الأمة الإسلامية، ووالله إن عمل المبضع في بدني أهون علي من أن أرى فلسطين قد بترت من إمبراطوريتي، وأوثر أن ينال دمي ومالي ومحبوبي عزيز لا ينال. وحاولوا ثالثة فقال: والله لا يكون ولو دفعتم ملء الأرض ذهبا، لقد خدمت الأمة المحمدية ما يزيد على 30 عاما، ولن أسود صحائفي وصحائف الدولة العثمانية بالخيانة والعار أبدا. والحال لا، يا قلب كن حجرا إذا ما قلبوه كان صلدا، ولا تك قط في يوم ذليلا لشرق ظل أو غرب مرابي، فالذل موت للفتى والعز في الدنيا الحياة. إنهم أتباع رسول الله.